الكويت دولة ديمقراطية، صحيح؟ صحيح. لها سقف عالي جدا من الحرية. والديمقراطية. صح؟ نعم. دائما نفتخر كوننا كويتيين ان احنا دولة الحرية، دولة الديمقراطية، صح؟ نعم. المنظر اللي شفناه قبل شوي، هل تتوقع انه منظر حضاري؟ لا طبعا. هل انه منظر دولة ديمقراطية؟ لا طبعا. زين، كان بامكان وزارة الداخلية او امن الدولة ارسال كتاب صغير، ورقة، مع اي شرطي، اي مراسل، باحضار هذا النائب. تعتقد انها قرصة اذن سعد؟ اعتقد تقريبا. وشنو الهدف منها؟ ان يعني لا يمكن لانها تخبط، يبون يقيدون النواب، فوضى، يبون يقيدون يمكن النواب. احنا الفترة الأخيرة صار لنا كلها عايشين بالفوضى واستمرارية الفوضى. يمكن بعض البطانة تحب تثير بعض المشاكل يبون يقرصون السياسية النواب لأهداف ما ندري عنها. يبون يقرصون النواب علشان يقللون من ندواتهم، عشان يقللون من تجمع اللي قاعد يصير. اتوقع هذا هي الهدف، او هذا هدف احضار النائب او المهندس خالد طاحوس. هو توقعات.